في لا فيديو تاع اليوم حنتعلموا كيفاش نديروا لي لوغو تاعنا و لي سيناتور sur plusieurs photos en même temps et facilement. Salam alaikum, bonjour à tous. C'est Amin encore une fois مع une nouvelle tutoriel. اليوم حيكون sur Photoshop كيما شفنا. اليوم راحين نشوفوا une action اللي حتخص لي فوتوغراف ولا اصحاب لي ماغازان اللي حابين يديروا دي مارك ولا دي سيناتور sur les photos. واش راح نحتاجو؟ premièrement نكريو دو دوسيي. الدوسيي الاول سميتو 1، دوسيي الدوزيام سميتو 2. دوسيي 1 واش حنديرو فيه؟ دوسيي 1 راح يكون فيه لي فوتو اللي ديناهم ولا صورناهم اللي حابين نديرو عليهم لي سيناتور تاعنا لي مارك. دو بريفيرونس يكونوا en même direction ولا même pose. قصدي هيكونوا كامل vertical ولا horizontal. اذا خديناهم كامل horizontal راح الخدمه اللي نخدمها في فوتوشوب راح تكون horizontalement. دوزيام دوسي هيكون فيه لو ترافاي فينال، حتكون لو ريزولتا تاعنا حتكون فيه. هذا الدوسي سي لو لوغو اللي احنا نخدموا به. لو لوغو شو هو؟ سوا يكون ان لوغو سوا يكون ان سيناتور اللي حابين ديروها سور لي فوتو. الو كيما قلنا برومي دوسي حتكون فيه تحطوا فيه باغ اكزومبل نعطيكم نفهمكم ولا هادو ما كاش داكوغ صح فعلا. دوكا نتوما صورتوا داكوغ صورتوا لي فوتو تاعكم موجودين، ترفدوهم تحطوهم في الدوسي الاول اللي كرييتوه. لي فوتو تاعكم هم هنا جو. دوكا عندكم هذا راه فارغ، هنا راح تكون ريزولتا فينا. دوك شوفوا علاه درنا هذا دوزيام دوسي و ميم طون خلوه اللوغو تاعكم خلوه دائما في البلاصه اللي خدمتوا فيها. هادو كامل حطوهم مع بعض كيما راكم تشوفوا فيها. نعاودو نرجعوا لفوتوشوب. واش نديرو اوبن اللي هي اوفرير دوسي. راح نروحوا للدوسي تاعنا هذاك، نكليكيو على فوتو ساي، ما تهمش نفتحهم كامل ولا واحده منهم نفتحوها. داكو نفتح انا هذه اوكي كيما راكم تشوفوا. دوكا نشوفوا واش هو لا كلي تاع هذه العفسه واش هي. روحوا ويندو اكسيون، هامليك لي زاكسيون تاعنا. دوك تشوفوا واش هو البرانسيب. نكريو اون اكسيون هنايا، جو تكريو اون اكسيون سموها باغ اكزومبل لوغو ولا سيناتور. بلاش سيناتور داكوغ. سيناتور هاكا مكتوبه سيناتور. تعطوا لها اون كولور ولا اذا حبيتو شغل بون هادو متهمكمش. الو نديرو ريكورد. لو طون اللي فتحنا لاكسيون درنا ريكورد، فينا هذه البوين روج اللي هي بوين تاع ريكوردمون، لو سيني تاع ريكوردمون تاعنا. واش يدير دروك؟ دوكا يدير ريكوردمون تاع لي زاكسيون اللي نديرهم سور فوتوشوب. نعطيكم اكزومبل. باغ اكزومبل تجي ترسم، شوف سيلكت بنسل، اي اكسيون ديرها هي تولي تونجستري فيها. دوكا باغ اكزومبل نديرو نوفو كالك، فوالا ميك لاير اي اون انجلي. نديرو ان ريكتانجل، فوالا اكسيون هانيك داير ميك فيل لاير. اوكي فوالا هادو هما لي زاكسيون هي تونجستري. هاد الريكوردمون هذا يولي يكون اونجستري، راح يونجستري شاك اكسيون نديروها، شاك اكسيون نديروها يونجستريها. داكو دوك نابليكيو هاد الخدمه نابليكيوها على لا فوتو تاعنا ونشوفوا كيفاش نقدروا نديروا لي زاكسيون سور بليزيور فوتو اون ميم طون. داكور تبعوا معايا. دوكا نحيو نديرو ستوب ريكوردين لوغو سيناتور. دوكا نحيو هادو نحوهم، هادو من جديد. وي نورمال نحي كامل معليش خلوها. نديرو كيما قلنا نحو هذا. دوكا نديرو اون نوفيل اكسيون نسموها سيناتور. داكو نعطو لها اون كولور تانيك جرين ريكورد صح. دوكا بدات اونجستري. حنا دوكا واش عندنا هنايا؟ واش انا حابين نديرو؟ انا حابين نديرو لوغو تاعنا. اوكي واش نديرو نجيبو اللوغو تاعنا، نديرو بليس ولا
اللي عنده اون فرونسي حتجيه امبورتي اللي هي بليس. سينو سوا ديرو امبورتي تجو هنا تجو تدوه، هذه وحده. سينو ديرو بليس راح يجي هنايا اوتوماتيكمون، ديرو اونطري ومن بعد تخدموا. سينو راح تجو الدوسي تاعكم تدو اللوغو تحطوه ديريكتومون، او نحط هنا دوزيام داكوغ. كبروه نتوما دوكا كل واحد كيفاش حاب يدير اللوغو تاعو في لا فوتو. كاين اللي يحب يدير سيناتور، كاين اللي يحب تقدر تزيد ما على باليش سيركل تزيدها هنايا، تزيد سيركل داكوغ. السيركل هذيك ما تقدر تحط فيها حتى اللوغو تاعك. دوكا خدم خدمتك عادي في سو لا فوتو تاعك هذه، خدم اوكي. لا باغ اكزومبل غرادينت، تقدر دير حتى غرادينت هذه لوتي تاع غرادينت، تكري نوفو لاير نوفو كالك وتخدم الغرادينت تاعك. فوالا تهبطوا شويه باش تجي هنا هذه باينه. اوكي فوالا اي عفسه درتوها اونريجسترا تاعي سيناتور. شوفوا لي زاكسيون اللي درناها كامل. دوكا تبقى اكسيون فينال. واش هي اكسيون فينال؟ بعد ما كملنا درنا اللوغو تاعنا بقى لونجسترومون تاع لا فوتو. واش ديروا؟ روحوا فيشي ولا فايل اون انجلي، سيف از ولا سوفغاردي اونريجستري سو، تروحوا دوسي 2 تاعكم. لا لونجسترومون حيكون جي بي او جي تاع فوتو، الاسم كيما تحبوا سموه، ديروا ولا ديروا سيف ولا اونريجستري. اوكي داك. دوكا كون نروحوا الدوسي تاعنا هذا الاول دوسي 2 راح نصيبو خدمتنا اللي خدمناها دوكا سي بون. هذه الخدمه اللي خدمناها وحده. دوكا باش نابليكيو لي ميم زاكسيون اللي درناهم من هنا، راح نابليكيهم على كامل لي فوتو اللي هنا في هذا الدوسي. قلت لكم ميم اذا كانوا 1000 2000 ما يهمش، ليسونسيال بليزيور فوتو راح تكون. عاودوا نولو فوتوشوب، نجيو لهنا فايل ولا فيشي، نروح اوتومات ميم اون فرونسي اوتومات، وتبقى هنايا لو باتش تاعنا. كليكيو سور باتش. صح عندنا بلاي وعندنا ديستيناسيون، عندنا لا سورس وعندنا لا ديستيناسيون. هاي لا سورس ولا ديستيناسيون. بلاي هي كاينه حاجه مدرناهاش اللي هي صرايلكم جو سي، هي دير ستوب لاكسيون الريكوردمون تاعكم تاع لي زاكسيون ستوب داك. نعاودو نوليو اوتومات باتش. هنايا من لي سيناتور تاعنا لي زاكسيون تاعنا، روحوا حنايا كاين لوغو سيناتور اللي درناها من قبل، حنا التاليه تاعنا هي سيناتور. تكليكي سيناتور. دوكا عندك دو دوسي، هاي لا سورس اي لا ديستيناسيون. لا سورس تاع ان دوسي بيان سور دير شوز هي تخير الدوسي تاعك. تجي هنايا لا سورس كما هذيك لا سورس اللي هي كحط فيها لي فوتو ولا حاب تخدم عليها. تكليكي دوبل كليك سيليكسيوني لو دوسي. بيان سور هاد ثلاثه خليهم فيد وهذه كوشيوها. دوكا لا ديستيناسيون كيف راح يكون دوسي ولا فولدر. تشوز اللي هي سيليكسيوني لو لا ديستيناسيون كيما قلنا راح تكون في لو دوزيام دوسي. اوكي في لو دوزيام دوسي راح تكون ديستيناسيون تاعنا. نديرو 6 فولدر سي بون. دوكا ما تنساوش كوشيو هذه. دوكا ما يبقى غير نديرو اوكي، والفوتوشوب راح يخدم خدمته سي يدي من لا سورس يخدم ميم اكسيون ويعاود يحطهم في لا ديستيناسيون. دوك تبعوا واش راح يصرى. فوالا كما راكم تشوفوا راه يفتح بالفوتو ويخدم لي ميم زاكسيون. راكم تشوفوا هنايا لي زاكسيون اللي درناهم على الاولى يعاود يخدم عليها. تبعوا مليح. اللي عنده شويه بيسي شويه ثقيل راح يديله شويه وقت، صوف اذا كان عندك ان بروسيسور مليح راح يخدم فريمون رابيدمون. دوكا نورمال فوتوشوب هاكم خدمته. دوكا نروحوا دوسي تاعنا. دوسي هنايا لا سورس قلنا دوسي سي لي ريزولطا فينال. كيما نشوفوا كامل الخدمه جات على لي فوتو تاعنا. فوالا كانت هذه لا فيديو تاع اليوم. ان شاء الله تكونوا استفدتوا وعجبتكم لا فيديو. ابونيفو سور لا شين امين طرفي باش يوصلكم كامل جديد. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم وسلام.